ازاي اكون شخص عندي إرادة قوية او شخص قوي الإرادة؟ طبعا احنا دايما بيبقى النموذج بتاعنا الشخص الناجح، دايما بنبقى شايفين ان هو كده كده مكمل وما بيقفش ومفيش حاجة بتوقفه، يعني إرادته قوية. قبل ما نبدأ حلقتنا ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، يلا بينا. طبعا ساعات كتيرة جدا ممكن تكون انت يعني عايز تبدأ في حاجة او مكمل في حاجة او بدأت يعني اوريدي وماشي فيها وفجأة بتوقف عشان بتبقى شايف ان انت ما عندكش إرادة. وموضوع الإرادة ده بيخلينا نوقف حاجات كتيرة جدا في حياتنا، او يعني اهداف احنا عايزين نعملها، مشوار احنا عايزين نبدأه او احنا اوريدي بدأناه زي ما قلت، بس في الاخر بتوقف لان بتبقى شايف ببساطة انا ما عنديش إرادة، ما عنديش طاقة ان انا اكمل او ما عنديش إرادة ان انا اكمل. طيب ازاي بقى الشخص الناجح اللي مكمل ده بيكمل مع ان بتحصل له تحديات وبيحصل له ظروف وبتحصل له صعوبات، بس كده كده مكمل؟ وطبعا احنا بنبقى شايفين ان هو كده كده مكمل، مفيش حاجة بتوقفه، على عكس الشخص اللي ما بينتجش او ما بيعملش حاجة. مبدئيا كده يا جماعة عايزة بقى اقول ان اي حد بيكون عنده إرادة، بس الفكرة في إيه؟ ان الإرادة دي عبارة عن عضلة احنا اللي بنمرنها. يعني لو انت مرنتها صح هيبقى دايما عندك إرادة وهتعرف يعني تتعامل معاها، ويبقى ده سيستم حياة وتعرف ازاي تتعامل مع اي حاجة بقى انت بتدخلها وتكمل فعلا فيها. لان ساعات طبعا وارد جدا ان الواحد بيكون عنده تحديات، وانا مثلا عايزة ادخل حاجة معينة وده تحدي بالنسبة لي، في اللي بيكمل وفعلا يكسب التحدي ويعمل الحاجة دي، وفي اللي بيقف، وفي اللي بيبدأ الطريق ويقف في النص، وهكذا. وطبعا في حاجات كتيرة جدا. ازاي اكمل؟ احنا دلوقتي انا عايزة يكون عندي إرادة، وازاي يبقى عندي إرادة وقوية ومستمرة. طيب بالراحة كده وواحدة واحدة. انا ليه ممكن اكون بدأت حاجة ما كملتهاش؟ طبعا اهم حاجة زي ما بقول في كل حلقة وفي كل الفيديوز بتاعتي، لازم تكون فاهم نفسك، لان اللي بينطبق عليا مش هيقدر ينطبق عليك. كل واحد وليه الكتالوج بتاعه طبعا، حسب بقى حياته وحسب روتينه وهكذا. تعالوا ندي مثال علشان نوضح الدنيا اكتر. ولنفرض ان في حد عايز يخس، حد عايز يعمل دايت. مثلا هو دلوقتي عايز يخس 50 كيلو، اللي هو رقم كبير، رقم يخض. فتخيلوا كده، يعني تعالوا نحط نفسنا مكانه. انا مثلا ايمن عايز يخس 50 كيلو. طب ما هو يعني هو اولا اصلا لما يجي يفكر في الحوار مع نفسه بس بينه كده وبين نفسه، 50 كيلو ده رقم كبير جدا، هخسه ازاي؟ فمن اولها كده بسم الله الرحمن الرحيم هيحبط، هييأس، مش هيبدأ حاجة وهيفضل مكمل زي ما هو. وطبعا اصلا هو الروتين اللي متعود عليه ان هو ياكل براحته ويعمل براحته، طب انا بقى ليه اقعد اتعب نفسي؟ ليه اقعد اعمل اللي هو من الاخر كده هقعد اقرف نفسي ليه؟ يعني طب ما اكل اللي انا عايزاه واكل براحتي، واكل الشوكليت والسكريات والديزرت وكل حاجه انا عايزاها براحتي، هقعد اقرف نفسي ليه؟ وخصوصا بقى مثلا لو ما فيش حد فوق دماغه، كل ما تاكلش، يعني لو هو مثلا شخص كبير، فاهمين قصدي؟ فمن الاخر كده الانسان طبعا بيبقى دايما عايز يرتاح وبيميل للراحه. لو جات لك، يعني انت دايما لما بتكون عايز هدف او حاجه تعملها بتكون حاجه شاقه، بتكون حاجه عايزه مجهود. فمن الاخر انت لو مش مسيطر على نفسك كفايه، ولو انت مش عندك اسباب كافيه انك تقوم تعمل الحاجه دي، هتميل ان انت لا ما اعملهاش. يعني انا اكل ولا اقعد احرم نفسي وما اكلش؟ ده غير ان احنا زي ما قلنا الرقم كبير، الرقم يخض. انا ازاي 50 كيلو؟ يعني حتى اسيبكم من 50 كيلو، لو جينا نقول انا عايزه اخس 10 كيلو، 10 كيلو كتير، خصوصا لو حد مع تجربته يعني حاول قبل كده اللي هو كتجربة سابقة ان هو يخس وما ما قدرش يخس، ما قدرش يكمل، وقف لأي سبب من الأسباب فما كملش. فهو دايما شايف ان هو مش بيعرف يخس، شايف ان هو مش بيلتزم، شايف ان هو ما عندوش إرادة. فممكن تكون انت من الناس اللي شايفة ان انت ما عندكش إرادة عشان تجربة سابقة انت دخلت فيها وخسرتها او فشلت فيها، فشايف ان انت بقى هتفشل في كل حاجة، وده طبعا مش صح. يعني ولنفرض ان انت فعلا دخلت في حاجة قبل كده وما قدرتش تكمل او وقفت لاي سبب من الاسباب، انت بقى لازم تعرف ايه الاسباب دي. يعني في المثال اللي انا بضربه بتاع ان هو يعني ايمن عايز يخس 50 كيلو او whatever، عايز يخس حتى 10 كيلو، انت اصلا من الاول فارض على نفسك رقم كبير جدا انت مش هتقدر توصله دلوقتي. احنا اتس اوكي ان انا اقول ماشي انا عايزه اوصل 50 كيلو، بس ده مثلا كمان سنه، كمان سنتين، على المدى البعيد، اللي هو ده الهدف البعيد اللي انا عايزه اوصل له في المستقبل. حط بقى لنفسك هدف صغير. انت حاليا مقدرتك ان انت مثلا ممكن تقول انا هتارجت ان انا اخس مثلا 5 كيلو، 2 كيلو، اي حاجة. يعني انت دلوقتي لما تبدأ بس في المشوار ان انت تخس احسن من لما ما تبدأش.
واحسن، لان انت لو ما بداتش بالعكس انت هتفضل تاكل لحد ما تزيد وتتخن اكتر، وندخل بقى في مشاكل صحيه ودوامه كبيره جدا احنا في غنى عنها. فاللي انا قصدي من الكلام ده كله او من المثال ده كله، ان انت لو دلوقتي عايز حاجه او انت الهدف بتاعك حاجه معينه، طبيعي ان انا اكون عارفه انا عايزه اوصل فين قدام، اللي هو كمان سنه، كمان سنتين، كمان 5 سنين، حسب ايه اللي هو الحاجه اللي انت عايز تدخلها، حسب ايه المشروع اللي انت عايز تدخله. فاهمين قصدي؟ يعني مثلا لو عايزه ادخل مشروع لو كبزنس او كده، ما اكيد هيبقى فيه اللي هو المدى اللي هو الهدف القصير المدى والهدف البعيد المدى. انا دلوقتي في المستقبل كمان 5 سنين انا عايزه اوصل لفين او اكون فين، لازم اكون عارفه طبعا، ولازم برضو اكون عارفه دلوقتي يعني اللي هو قريب، كمان شهر شهرين كمان 6 شهور انا هبقى فين، علشان ما ينفعش ان انا اقعد اكبر الموضوع ادي لنفسي نتيجة كبيرة جدا مهولة وانا مش هقدر اوصل لها في الوقت الحالي. فانا اوتوماتيك لما اجي افكر فيها احس اصلا ان انا هتخض، يعني انا هتخض من الارقام، هتخض من انا ازاي هعمل كل ده، فمش هتبدأ، ده يخليك اصلا تحبط وما تبدأش. تاني حاجة زي ما قلنا، لو ليك تجربة سابقة مع الموضوع ده، لو انت حاولت قبل كده وفشلت، لازم بقى تقعد تشوف انت ايه اللي ايه الاسباب اللي خلتك تفشل علشان تبدأ تعالجها. يعني سبب 2 3 4 ابدأ أعالج فيهم. تالت حاجة وأهم حاجة، لازم أهيئ البيئة بتاعتي، يعني لازم البيئة اللي تكون حواليا تكون مناسبة للهدف اللي أنا عايزاه. يعني الناس الناجحة يا جماعة هم تمام ماشي عندهم إرادة، بس مش زي ما احنا متخيلين. يعني هو أصلا بيحط لنفسه بيئة كده، بيسيستم، بيعمل نفسه سيستم بيخدم على الهدف اللي هو عايزه. ولنفرض ان واحد فعلا اوكي كان اوفر ويت وبعد كده خس وخلاص، هو بقى اوتوماتيك دلوقتي مسيستم نفسه، هتلاقي بقى البلانز بتاعته، هتلاقي الروتين حياته ان هو في الجيم، في الاكل الهيلثي، مش هنلاقي بقى الديزرت والشوجر الكتير والحاجات دي. على عكس لو حد طبعا تخين، ما هو مش هيبقى تخين مع نفسه. هو بنتكلم على الشائع عشان ما حدش يقول لي بقى حد ممكن يكون وراثة الأمراض عنده مش عارفة ايه، لا أنا بتكلم على الطبيعي. ان انا دلوقتي لو واحد تخين اكيد تلاجتي هتكون مليانة ديزرت وشوكليت ودايما بشرب سكريات كتير، بحط سكر كتير في اي حاجة وهكذا. على عكس الشخص التاني لا، هتلاقيه بياخد باله، بيقلل السكر، بيحاول ياخد اللي هو السكر الطبيعي بدل ما ناخده اللي هو يعني من الفاكهة وهكذا، بدل ما يبقى السكريات التانية. يعني بيبقى في أصلا سيستم هو ماشي عليه بيخدم على اللي هو عايز يوصل له. فاهمين قصدي؟ فأنا أهم حاجة عندي إن أنا أهيئ السيستم اللي أنا همشي عليه. ولنفرض حاجة تانية، واحد مثلا عايز يقرأ أو عايز يدخل القراءة في روتينه، أحاول أجيب الكتاب بتاعي وأحطه قدامي على المكتب أو أحطه جنبي على السرير أقرأ قبل ما أنام. ممكن أقرأ أول ما أصحى من النوم، وأنا باشرب الكوفي بتاعتي. على عكس بقى حد تاني ممكن نلاقي أصلًا الكتب دي مدفوسة كده في قلب الدولاب والّا في قلب المكتب مش على الوش، فاهمين؟ يعني أنت حاول تسيستم البيئة بتاعتك، أنت عايز حاجة معينة تحاول تخلّيها ظاهرة، تحاول تخلّيها واضحة. أنا مثلًا عايزة أروح الgym ولسه عايزة أبدأ جديد، ما ينفعش بقى أروح أختار الgym، يعني الgym بيكون بعيد عني جدًا ويكون في مسافة ومشوار ومعاناة وأنا مش متعودة على ده. يعني أحاول أستقرب، فاهمين قصدي؟ أحاول أشوف حد بيروح يشجعني. ممكن أبدأ في الأول كده رياضة خفيفة مع نفسي في البيت لحد ما فعلًا أبدأ ألتزم إن أنا أروح الgym، لأن طبعًا دي معاناة بالنسبة لنا كلنا بنروح بندفع الاشتراك، نقعد نقول هندفع الفلوس عشان نلتزم وبندفع وما بنلتزمش. فالفكرة إن أنت تخلّي البيئة المحيطة بيك بتخدم على الهدف اللي أنت عايز توصل له. ورابع حاجة إن أنا أصغّر الحاجات بتاعتي. يعني لو أنا عايزة أبدأ بحاجة ما اقعدش أبدأ ما ادخلهاش كلها كده مرة واحدة، لأ، أنا ممكن أصلًا أبدأها واحدة واحدة، خصوصًا لو دي مش عادة أو روتين عندي. يعني أنا ولنفرض زي ما قُلت أنا مثلًا عايزة أخس، عايزة أكون شخص healthy، عايزة أكون بادخّل القراءة في روتين حياتي، عايزة أكون حد اللي هو بقى بيذاكر أو كده لو هو طالب. ما تبدأش بقى بحاجة كبيرة، ابدأ واحدة واحدة لأنها أصلًا مش من عادتك، يعني ده مش روتين في حياتك. أنت ابدأها بالراحة لحد ما يبقى روتين في يومك. ولو جينا نبص على أي example لشخص ناجح